هذا اللي تشوفوا فيه نحاولوا حوايجو وضربوه كيما راكم تشوفوا في الفيديو هذه. donc هذا يدير فيديوهات تاع تيك توك، يسكن في فرنسا، يخدم dans une boucherie، يخدم في مجزرة هنا في فرنسا ويخدم الحلوف. يدير des vidéos، هو عربي الاصل، ويقول لهم باللي الحلوف بنين وانا حايب ناكل الحلوف، وهادو ما القور اللي ياكلوا الحلوف، انا يغيظني الحال كي نشوفهم هما ياكلوا الحلوف وانا ما ناكلش الحلوف. donc هو دار فيديوهات بزاف وقال لهم بلي انا ما على باليش بكم. donc هما واش داروا؟ حكموه ربعه، كان جايز في وسط الطريق، دخلوه داخل طوموبيل، داوه داخل كراج 4 سوايع وهما يضربوا فيه، ومن بعد داروا له فيديو، قبلها نحاولوا حوايجو، وهذيك الفيديو داروها في تيليجرام، الناس شافوها في تيليجرام. ومن بعد هو قال لهم انا كي صرالو المشكل هذا عاود دار فيديو، قال لهم ما على باليش لا ن déposer plainte ولا non. وانا نقول لكم انه العنف ما راهوش حل دائما للمشاكل، كاين لغة الحوار اللي تقدروا تحلوا بها مشاكل من غير لغة العنف. تهلاو في روحكم، ربي يجيب الخير وسلام.